السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لما الإخوان، كما وعدتكم في الفيديو اللي فات ديال ريغولاسيون بي دي، كما قلنا غادي نشوفوا لا ريغولاسيون بي دي سور لي زوتومات اس 7200. نبداو على بركة الله. البروجي ديالنا حلو، البروجي اللي خدمنا فيه هذا ديك المرة. دونك غادي ندير اجوتي ان اباغاي، وغادي نمشي لي زوتومات اس 7200 هنايا. هذا 7200 سي بي يو، لي سي بي يو اللي عندي هنايا سي بي يو نون سبيسيفيي. هاد سي بي يو نون سبيسيفيي اشنو كتعني ليا؟ انا غادي ندخل دابا، غادي نوريكم هاد لوبسيون عاد ندخلوا الريغولاسيون. دونك غادي نمشي الى اختاريت كمثال سي بي يو نون سبيسيفيي، غندير اجوتي، نتسنى يتحل البروجي ديالي. دونك هاو تحل. هنايا عاطيني واحد الفناتر هنايا، لاباغاي ني با سبيسيفيي فيي اوتيليزي كاتالوج ماتيريال، باش تعطيني واحد السي بي يو اللي موجوده، ولا ديتيرمينا لا كونفيغوراسيون ا لاباغاي كونيكتي. يعني كتكون انت مكونيكتي مع لوطومات فيا ان ريزو ايثرنت، اندستريال ايثرنت هي اللي كاينه في لي زوتومات اس 7200 و 400 1200 و 1500. كتكون مكونيكتي انت مع لوطومات ديالك، كدير ديتيرميني، كتبرك عليها. انا ما مكونيكتيش دابا مع لوطومات، غير تبرك عليها. غادي يجر هو الهاردوير كونفيغوراسيون اللي كاينه نيت في لوطومات ديالك. دونك سي بي يو، من سي بي يو عندك لي موديول، واش اونتريتور، واش انالوجيك، واش دي سورتي، واش دي موديول دو ريغولاسيون، واش دي موديول دو كومونيكاسيون، كلشي كيجبدو. واخا تكون عندك لوطومات فيها 400 اونتري سورتي 2000 3000، غادي يجبدها لك، غيعطيك لا كونفيغوراسيون كامله، ما غينساليك حتى موديول. دونك هذه اون اوبسيون زوينه في اس 7200. هذه غير معلومه. دونك غنمشيو حنا ناخذ واحد لا سي بي يو، نديرو ليها رومبلاسي. اوكي، غترومبلاصا لينا السي بي يو اللي عندنا. دونك ها السي بي يو ترومبلاصات. عندي اون سي بي يو، ها هي. خديت هاد النوع ديال لي سي بي يو هذا 1211 اسيت دي سيرولي. دونك غنمشي ديريكت باش نصايب لا ريغولاسيون بي دي في هاد لوطومات ديالي. دونك غادي نمشي لابي كيما فايت قلنا، خاصنا نديروه في لانتربسيون. دونك غادي ندير اجوتي ان نوفو بلوك، غادي نمشي لو بلوك دورغانيزاسيون هنايا. غادي نمشي بروغرام سايكل، ستارت اب، تايم اوف ديلي انتربت، سايكل انتربت، هاردوير انتربت، تايم كذا. هادشي كامل ماشي شغلي فيه، شغلي في السايكليك انتربت. هذا هو اللي كيمثل عندي لانتربسيون ديال لوبي 1. دونك هنايا عاطيك طون دو سيكل شحال بغيتي، و النيميراسيون واللونغاج. دونك حنا غنخليوها 100 ملي سكوند بار ديفو. دونك غادي ندير اوكي بحال هاد الشكل هذا. كما كتشوفوا عطيني السايكليك انتربت اوب بي 30، او تحل ليا لوب بي 30، لوب بي 30 ديالي. دونك انا شنو بغيت ندير؟ بغيت ندير اون ريغولاسيون بي دي. دونك غادي نمشي للتكنولوجي هنايا. هاد لي كونتور ما شغليش فيهم، ومونسيون كونترول ما شغليش فيها. دونك غادي نمشي ديريكت للبي دي كونترول، بي دي كومباك. عندي جوج، عندي بي دي كومباك و بي دي 3 ستيب. دونك حنا اليوم غادي نشوفوا بي دي كومباك. غادي نجيب هاد البي دي هذا لهنا وغنحطو بحال هاد الشكل هذا. قال لي ان دي بي، نقول لي وي. دونك هنا البلوك ديالي هو طلع ليا. دونك كما كتشوفوا هو لو بلوك دو ريغولاسيون ديالي، ماشي ديك الحصيره اللي كانت في الاس 300 400. هادي راه ساهله بزاف. دونك هنايا بي دي كومباك كتعطي السيت بوينت، كتعطي الانبوت ولا الانبوت بيريفيري. يعني واش باغي انبوت بيريفيري، يعني واش باغي يجيك ديريكت من لونطري، تكون ديريكت من لونطري انالوجيك ولا لا. مانيوال فاليو والريزيت الا بغيتي دير كومبلي هذا سيت ليميت الهاي والليميت اللو، والانبوت وورنين الهاي والانبوت وورنين لو، ستيت والايرور. دونك هذه ممكن انك تردها بحال هكا، تردو كومباك بحال هذا الشكل هذا. انت اش غتحتاج السيت بوينت، وتحتاج الانبوت بيريفيري، وتحتاج الاوتبوت بيريفيري، ولا عندك بغيتي الاوتبوت بي دبليو ام. دونك كيفاش غتبارامتري انت هادشي؟ غتمشي لهنايا، غتبرك على هاد البنس، وغيعطيك هنايا هاد كيما شفنا في اللي فات. عطيك هنايا لا كورب ديالك.
وهنايا البلوك بي دي ديالك الانبوت والاوتبوت وكذا والسيستم والمهم كاع داكشي مزيان ما فيه حتى مشكل. اشنو غيبقى لينا؟ يبقى لينا اننا نشوفوها حنا ملي غنحلو هادي غتلقاو هنايا تيب دو ريغولاسيون، وغتلقى هنايا كاع الانواع ديال لي ريغولاسيون اللي ممكن دير انت بهاد لوطومات اس 7200. غتلقى تمبيراتور بريسيون ديبي لومينوزيتي حتى الفيتاس اونغولار فريكونس دونسيتي فيتاس ليبريتي. دونك ليبريتي انت كمثال غدير فيتاس وغدير ريغولاسيون دو فيتاس وغدير هنايا اش من اونيتي باش خدام انت، اش من اونيتي خدام انت. كمثال خدام بالمتر بار سكوند غدير متر بار سكوند، خدام بالكيلومتر بارور غدير متر كيلومتر بارور. دونك كلشي غادي ديرو تبارامتريه. هنايا انفيرسي سونس دو ريغولاسيون، واش بغيتي يولي الموان كما شفنا يتانفيرسا. وهنايا سيت بوينت كتدخل سيت بوينت، وهنايا الانبوت بيريفيري انالوجيك، وهنايا الاوتبوت واش هنايا في الانبوت بيريفيري انالوجيك ولا الانبوت. دونك هنايا غتعطيه نسبه بالمية، يعني في المية كمثال بحال دابا في فيتاس غتعطيه سكيل ديالك بالمتر بار سكوند، ولا انبوت بيريفيري غتعطيه ديريكت من لونطري انالوجيك ديالك، غتعطيه لادريس هنايا ديال لونطري انالوجيك كدير لا ميزور هنا. وهنايا في الاوتبوت، اوتبوت واش بغيتي اوتبوت بيريفيري ولا اوتبوت عاديه يعطيك بالمية ولا يعطيك بالمتر بار سكوند على حسب السكيل ديالك انت، ولا بغيتي اوتبوت بي دبليو في ام. هاد بي دبليو في ام كتسمى بالفرونسي ام ال اي مودولاسيون دو لارجور دامبولسيون. هادي هي باش مصايبين لي زونديلور لي اشور. هذا البي دبليو في ام مهمه بزاف حتى هي في هادشي ديال فهذا كت على تي اون هو اللي كيتحكم لك. كاين تي اون البيريود لو طون ديال البيريود ديال تي اون والبيريود ديال تي اوف. كمثال انت دابا باغي عندك واحد غير كمثال عندك واحد السخان، عندك واحد البوبين وسط كاس ديال الماء. في البي دبليو في ام الا عطيتيها لونطري الا عطيتيها لا سورتي انالوجيك غتبقى تعطيها لا سورتي انالوجيك، يعني غادي تبقى تجي اون انفورماسيون دو طونسيون. ولكن في البي دبليو في ام غادي تجيها طور، غتبقى تخدم ليك ديك لابوبين شحال وتسكت، وتبقى تاني خدامه شحال وتسكت، وتبقى خدامه شحال وتسكت. المهم هذه هي البي دبليو في ام، قلبوا عليها باش تزيدوا تقربوا تفهموا اكثر الفونكسيونمون ديال البي دبليو في ام ريغولاسيون طور. دونك هنايا في هذا اللوبي هذا كتدخل لي بارامتر ديالك، يعني لونطري انالوجيك ديالك. كمثال بحال دابا حنايا في لوطومات ديالنا الا مشينا للكونفيغوراسيون ديال لابي غنمشيو نشوفوا واش فيها دي زونطري انالوجيك ولا لا. ها هو جوج ديال لي زونطري انالوجيك، لادريساج ديالهم البي اي دبليو البي اي دبليو 64 حتى البي اي دبليو 66. دونك بحال هكا ها عندي جوج بي اي دبليو 64 والبي اي دبليو 66. دونك عندي جوج ديال لي زونطري انالوجيك. وممكن انني ناخذ شي اوطومات اللي غادي فيها دي سورتي انالوجيك وهكا باش ندير اكثر. هادشي اللي كاين. هنايا الكونتور رابيد، هادو دي كونتور اوت فريكونس، ولي بولس جينيراتور دامبولسيون، و اون انترفاس دو بروفينيت. هادي هي الديسكريبسيون ديال لوطومات اللي عندي اس 7200. دونك غادي تمشي كمثال بحال هكا، غادي دير هنايا في البيريفيري غدير بي اي دبليو 64 وغادي يقبلها منك، ما فيها حتى مشكل حيت اصلا لادريساج هذاك لادريس ديالو. الاوتبوت بيريفيري غادي دير كمثال شي اوتبوت غادي تزيدها انت، ولا اوتبوت بي دبليو ام غادي دير اوتبوت غادي تكون بوليان كمثال اي 0.0 عام كمثال وصافي باش نعرفوا. وهنايا الاوتبوت بيريفيري هنايا سيت بوينت غتعطي سيت بوينت انت اللي عندك، ولا الانبوت الا بغيتي. هذا هو لو بلوك دو ريغولاتور دو ريغولاسيون اللي كاين في الاس 7200. راه ساهل بزاف، هو كاع على الاس 300 400. ما يمكنلاش نسيمولي حيت بي سي سي ما غاديش يبغي يسيمولي ليا الاس 7200، خاصني بي سي سي من الاخر. انا عندي غير بي سي سي من قديم، دونك ما غاديش يبغي يسيمولي ليا. كما كتشوفوا هنايا لو بوطون ديال سيمولاسيون ما اكتيفيش الا حطيتو على هذا، ولكن الا حطيتو على السي بي يو كيتاكتيفا. ممكن انني ندير ديماري لا سيمولاسيون، هذا لا. دونك هادشي علاش ما غندير سيمولاسيون ديال هذا اصلا يمكن ما حيت ما شفتش انا سيمولاسيون، شفتو ريال خدام ريال. دونك راه امبيكابل، كتعطي سيت بوينت والانبوت واشنو بغيتي انت تخرج بالضبط، وتيعطيك نتيجه هائله في الخدمه ديالك. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في شي كور اخر.
على يمكن ان شاء الله يكون على تيا بورتال نيت، غادي نكمل في تيا بورتال نشوفوا لي سيستيم سكادا بتيا بورتال، وغادي نشوفوا شحال من حاجه ان شاء الله باقا جايه في الطريق. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.